بالخير يا ابو عايض، واقول لك كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بالخير، والله يوفقك واتمنى لك حياة سعيدة، والله يرزقك الذرية الصالحة. نقول لابو عاض اخوك مثل اسرائيل مبارك على الزواج، الله يجمع بينهم بالخير ويوفق الحياة الدنيا والاخرة. فهد بن ذياب الف مبروك ابو عايض، وبيت مبروك ان شاء الله، والله يوفقك. مبارك ابو سعود، مبارك ابو عايض، اتمنى الحياة سعيدة، الله يوفقك. سعد بن عتيبة القحطاني، يقول يا ابو عايض مبروك وبيت سعيد ان شاء الله، والله يسعدكم دنيا واخره ويجمع بينكم. فهد بن مسعود يقول الله يبارك فيك. السلام عليكم، الله يبارك فيك يا ابو عايض، ويرزقك ذريته الصالحة، والله يبارك فيك ان شاء الله بالثاني. السلام عليكم، الله يرزقك يا ابو عايض. السلام عليكم، عبد الله بن مسعود يبارك عيضه بن عايض، الله يبارك فيهم ويرزقهم. يا كريم ما حد مضيع. بسم الله الرحمن الرحيم، نبارك العريس الاخ عيض بن عايض بمناسبة زواجه، واقول من كل مال من العيال، ونشكر الاخوان شبكة ال سعود جهودهم التغطية، الاستاذ جهاد الاسد والاستاذ ملحم الرجال، ومشكورين ويعطيكم العافية ومرحبا ومسهلا بكم، ونتمنى لكم ان شاء الله تكونوا معنا طيب ان شاء الله. شكرا لك. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ندعي له بالتوفيق، والله يوفقهم ما بينهم ان شاء الله، يجمع بينهم بخير. ولا عاد اقول شيء اكثر من ذلك. انا ما بصور. بارك مبارك مبارك العريس ابو عايض. مشكور. بارك له ابو عايض، الله يبارك له ان شاء الله ويوفقه. شكرا. يلا. يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر شبكة قبائل آل مسعود على تغطيتها الجديرة بالذكر في جميع محافل آل مسعود، ونشكرهم شخصيا باسمي وباسم العريس على هذه التغطية، وأتقدم بالتهاني والتبريكات للعريس عيض بن عايض بمناسبة زواجه، وأكرر الشكر والثناء للمغطين أبو حلاب وقلب الأسد على هذه التغطية المباركة، وشكرا لكم. الله يوفقكم ولا يهينكم ويجزاكم خير ويبارك للعريس وعيض بن عايض على زواجه ويبارك التوفيق. جميع والله لا يهينكم على التغطية. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا اتقدم باسماء التهاني والتبريكات لاخوي بيض بن عايض وال مسفر على زواجه، والله يجمع بينهم يا كريم ما حد مضيع. واخص بالذكر اخوي ابو حراب وقلب الاسد، والله لا يهينهم يعطيهم العافية. الله يعافيك. يا كريم ما حد مضيع. فارس وفارس. العريس بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير، نهنيهم الله يجمع بينهم بخير ان شاء الله، وعقبال عندنا ان شاء الله كلنا، حتى ابو حرام كذلك من اول اللي ندعي له، ولا يهينكم ويجمل حالكم على كل حال. الله يجمل حالك. فارس ايش تقول العريس؟ ابارك. الله يبارك فيك. ايش تقول العريس يا حاتم؟ بارك الله. طلال. مسعود معيد. الله يبارك له ويوفقه في زواجه ابو عايض، ولا يهينكم ولا يهينك. بارك العريس. يبارك العريس. أقول مبروك كل عام وانت بخير. الله يبارك فيك. ما اللي بغير راح يا كريم ما حد مضيع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهني خادم الحرمين الشريفين ولي عهد الأمين عيد الأضحى المبارك، كما أهني شبكة ومنتديات قبائل المسعود الرسمية على العيد المبارك ومن العايدين وكل عام وأنتم بخير. ثانيا أشكر شبكة منتديات قبائل المسعود على تغطية الحفل زواج أخي ميرا بن عايض المسفر، ممثلة بكابتن الأستاذ قلب الأسد وأخوي أبو حراب وجميع الأعضاء اللي حضروا من كبير ومن صغير، واللي اعتذر الله لا يهينه ويبيض وجهه ويوصل عذره، واللي موجود مرحبا ومسهلا والله يحييه. وكما أدعو إلى التكاتف في شبكة منتديات قبائل المسعود لما أرى في هذه المرحلة من التواضع او الانسحابات من بعض الاعضاء والمشرفين، فنرجو ان منتدى قبائل مسعود يحمل اسم قبيلة عريقة وافخر واحدى قبائل الجحادر، فارجو من الجميع التكاتف معا سويا، وانا خدامكم اليوم وغدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارسى علينا من ليالي العيد، يا مبروك.